الولد راح من بيته، صار يمشي بالغابة، صار طلع على التلة الصغيرة، صار ينادي ضفدع ضفدع. الكلب بترافع راسه بتطلع على النحل. النحل طالع من بيته، خلية النحل. واقف الولد قدام الشجر. الشجر إله جذع وإله أغصان وعليه ورق. ورا الشجر كوخ الولد. لكوخ الولد عليه مدخنة. قدام الولد في صخرة، وعلى الأرض عشب ووردتين. في حجار صغيرة على الأرض. في حفرة على الأرض. الولد بينادي الضفدع، بفكره هرب على الشجر. الكلب ما بدور على الضفدع، بيطلع على النحل. الولد زعلان ومقهور، وين راح الضفدع؟ الشجر جذعه كبير كتير، يعني زمان عمره كبير. في وراه كمان جوا غابة كبيرة، وعلى الأرض عشب وحشيش.